تقدر ما تجيبش كره، بعض المرات الفرقة تقدر توقف عليك، فواحد خصو يفهم بان الدور ديال حارس المرمى هو هذا. فاليوم الفريق احتاجني، فالحمد لله تيسرات الامور، وكتبقى كرة القدم، فبعض المرات الامور كتيسر كما بغينا وبعض المرات ما كتصدقش. فالحمد لله اليوم كان هذا الفوز واللي خلينا نلعبوا النهائي اللي كلشي كيحلم. ضربة الجزاء كتكون واحد la préparation، ولكن حتى الخصم تيكون عارف بان راه الحارس préparé، donc تكون واحد الاحساس شوية مزدوج، شوية هو عارف بان انت عارفو وانت donc شويه، ولكن الواحد تيعتمد شوية على ال feeling وتيعتمد شوية على الزهر، وهادشي اللي كاين. فالكره كاملة كما كتعرف بعض الناس كتعطيك بعض الناس، هذا هو الواقع.